كلمتين بخصوص ماتش الأهلي والمصرية اتصالات وفضيحة خروج الأهلي من كأس مصر من دور ال 32. ولكن قبل أي كلام ما تنساش لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ميزة ماتش النهارده إن هي كشفت لنا لعيبة كتير. ميزة ماتش النهارده إن هي فضحت لنا أشباه اللعيبة، فرقة كاملة تقريبا ما تستحقش تبقى موجودة في النادي الأهلي. اللعيبة دي لعيبة زي الخرا، اللعيبة دي لعيبة زي الزفت، لعيبة عالة، لعيبة موظفة موجودة في الفرقة وخلاص. عندك أشرف داري، كفاية بقى كده يا أشرف يا داري، أقسم بالله أنت تعبتني. أنت بتتصاب اتنين وخميس، أنت بتصاب أكتر ما بتروح المغرب، يعني أنت في حاجة غلط. تمام، يمشي وده واخد مكان اجنبي على الفاضي، بالسلامه يتكل على الله. عندك العش اما نزل الجون الثاني ولا ضغط ولا راح عمل تغطيه عكسيه ولا عمل اي حاجه، هو اتمشى بس، فاهم؟ عندك راديشار يروح، عندك طاهر كفايه، عندك لعيبه كتير، كوكا بالسلامه، يعني في لعيبه كتير الواحد جاب اخره منهم، اقسم بالله الواحد على اخره حرفيا. حمزه عبد الكريم جاي له عرض يا باشا من برشلونه، لو ببلاش ربنا يكرمك روح يا باشا احترف. يعني انت مخليه ليه 17 سنه؟ خليه يحترف يمكن ربنا يكرمه. تقول لي مفيش مقابل مادي او المقابل المادي ضعيف، يا عم سيبه، ده رايح برشلونه، سيبه يحترف. ما هو معاك انت مش مستفاد بيه. الظروف والمدرب ما بيخدمهوش. تمام. عندك مين تاني؟ عندك المدرب لعب اصلا ب 4 4 2، ودي مش طريقه الاهلي، دي الخطه دي ما بتخدمش الاهلي، انت مش عارف تطلع بالكوره. المهم ان هو عمر كمال، بس عمر كمال اللاعب اللي كان بيلعب النهارده بروح وبقلب وبرجوله، عمر كمال، وهو كان احسن واحد في الفرقه من وجهه نظري، مش عشان جاب الجول، انما هو احسن لاعب في الفرقه، وكان الجبهه اليمين دي كانت بتاعته. فالمدرب حب يطلع محمد شكري، قام رايح مودي عمر كمان ناحيه الشمال، كسر الجبهه اليمين والجبهه الشمال. طب ليه؟ طب ليه؟ ما انت عندك زفت الطين كوكا في الملعب، ما ترميه ناحيه الشمال. كوكا الف. بص جاي له عرض من البرتغال، يا عم مشيه بالله عليك، ومشي اشرف داري، ومشي العش، ومشي جراديشار. يعني خلوا بقى في كده لعيبه محترفين في الفرقه، يعني فاهم؟ الفرقه يعني، لا اللعيبه اللي كانت موجوده النهارده زي الزفت، يعني اشباه لعيبه مش لعيبه. فاتمنى في يناير اشوف غربله حقيقيه في الفرقه، لان اللعيبه دي والله ما تستحق تلعب معايا حجز خماسي. واحب اقول لك ان من الاخر العمده بيقدم محتوى فاخر. سلام.